صحيتو كان حبيتو. شحالكم توحشتكم ياسر ياسر. جبت لكم اليوم وصفة الكسكس التونسي بالدجاج، والله يجي روعة روعة روعة، يعمل 66 كيف. نبدو مع بعضنا نحضروا الكسكسي نتاعنا. انا درت كسكسي كنزة، انت المتوفر عندك دريه. درت رشة ملح، ملح العدة اللي كاره سعدة، مغرف كبيرة ولا قطرات من الزيت النباتي للطبخ. خلطي مع بعضهم المكونات، الملح والزيت والكسكسي، خلطناها مع بعضهم، دخلنا الخلطات مع بعضهم. وعندي هنا كاس ماء متوسط، انا مش كبير ياسر مش الاخر. ما تشمخيهش الكسكسي، هذاك يرغد لك هكا الكسكاس، من بعد بدي عوقي عن بشير كيما هكا. نحطوه عن جنب باش يشرب هكا الماء والزيت. جبت هنا الملح هم يملحوا الفلفل، هم التوانسة ربي يبارك عليهم يفهموا في الطبخ. واحدة ما تقول لي لا آ لا إي لا أو في التعليقات. أنا التوانسة ربي يبارك عليهم، التوانسة يقول لك نعرفوا في الطبخ يعرفوا صح. ملحت أنا الفلفل نتاعنا، شقيه من في الوسط ولا فتحيه ولا جرريه الفلفل، المهم ما تقطعيش رقيق، خليه كما هكا نقولوا قرون كبار. درت هكا فلكت أشكال هندسية بتي. مهم فتحت الفلفل، درت له الملح. نروح هنايا نجدد القدرة نتاعي ولا البرمة نتاعي، كل واحدة وش عندهم كيكوط. المهم البرمة تفوري بها، مش تفوري فوق الكسكسي. نقلي هنا الفلفل نتاعي، نقلوه الفلفل، انا واحدة ما تزيدي حتى شيء. فلفل ملحناه، بعدين نديرو الزيت. خلطت بين زيت النباتي وزيت زيت الزيتون. التوانسة يطيبوا غير بزيت الزيتون، انا دويت هاي ندير نخلط ما نديرش وحدها في الزيت، ما نعاندهمش. قلت درت البصل المقطع خشين، درت راس الحانوت les épices، درت راس الحانوت، درت ملح، ودرت الزغناجي كبار، فلفل احمر حلو، فلفل احمر حلو عندكم تغلطوا ديروا غلط، ونص مغرف فلفل اكحل، ودرت طماطم متوسطين مبرشهم. وعندي هنا الدجاج، قالها المصري الدجاج. هنا خلطت، وعندي الحميصة قالها تاع Alger Centre الحميصة. عندي الحمص هنايا، بعدك عندي مغرف كبيرة طماطم حكة، واللي كرهنا يعطيه سكة. عدت هنا مرقت، قليت مش بدك مرقت مش مرقت راهي حاجة أخرى عندنا سوا. فمرقت ماء حلو. رجعت الكسكسي نتاعنا قا شرب ما شاء الله. عاد لي شغل هذا وانا شريته، نص لي هاك الملح ونص لي هاك الزيت، عاد ما شاء الله. نفتحوه هاك بدينا مليح مليح. بعد ما فتحته نروح نديره فوق، بعد ما سخني الماء مدت معناها مش تفور هاك البرمة. رحت درت الكسكسي نتاعي، عمرت كسكاسي، سدت عنا كل واحد وش عنده مسدادة ولا عنده حاجة. المهم بعدها فار لي الفور الأول، فور لي تقريبا نص ساعة وهو يفور، معناها ربي يبارك. شوفوا ليه نص ساعة، شوفوا كيفاش راهو بشرة وش بيكم. واحدة تفوت لها 10 دقائق يلكز لها أخذ الراي باش يجيكم كسكسي طايب حبة حبة. نزيد لك كاس ماء أخر بالماء، الماء يا الماء، الماء سر هذه الحياة، الغنية بكري. المهم شربها هاك الماء كل. هذه الفورة ال deuxième، شغل غلبتكم في التصوير وشغل تليفوني تاع أصارج، ما شغل تليفون تاع أصارج مصورتكمش الفورة الثانية والثالثة. المهم هذه في الثانية، هذه الثانية، هذه ال deuxième، وريتكمش كاش نفرق فيها قصدي. هذاك هو. درت له شوية زيت زيتون، قلت على الأقل يطعم، التوانسة يطيبوا غير بالزيت زيتون. درت له شوية زيت زيتون ونجيبو المرقة تاعنا ناحية لها الدجاج، وصبيت هاك المرقة كل فوق الكسكسي. هذا سر البنة نتاع الكسكسي التوانسة. صبي المرقة تاعك كل، لازم البرمة تبقى فارقة عفوا، وخلطي حتى يهبط هاك la sauce الكل. هاوه شفتوا هاك la sauce الكل، يبقى غير البصل والحمص. شوف غير البصل والحمص، هاك la sauce في البنة كل يهبط في السف الكسكسي نتاعك. بعد ما هبطت الكل نبدو نخلطو فيه باش يشرب الكسكسي تاعنا هاك la sauce الكل. واحدة قالت لي شوي كسكسي توانسة تقول سفة عندنا، قلت لها لا هذا كسكسي توانسة يديروه هكا، مش عاد تجي تبدليه لهم انت جو. توانسة من جد جدودهم يطيبوا فيه هكا كسكسي بالدجاج. شوفوا كالشرب ما شاء الله طايب حبة حبة على طريقتي، هذا راهو على طريقتي. مهم شوفوا كاش طايب ما شاء الله مطعم. شدوا هكا الحمص، فرغ هكا الخلطة نتاعنا كلها هكا تاع الحمص والبصل، فرغ. انا نقص من الخاوتي هنايا وهنا باش نحط انا واهلي الموجودين يعني الغايبين ناحية المبايع. زينت بالدجاج نتاعي، وهاك الفلفل اللي قليته نزين بيه ثاني الفوق، والله جا طعمه ربي يبارك. جربوه والله ما تندموا. تابعوني على قناتي في اليوتيوب، راهي في ال bio نتاع صفحة التيك توك.